اهلا بيكم في شرح الجزء الثاني من شابتر 7 قصة Prisoner of Zenda منهج انجلش تالته ثانوي مع دراستك. وصلنا المرة اللي فاتت لحد ما رودولف راسندل قتل ماكس هولف وهما جنب القلعة في المية، وبعد كده فريدز نده على 7 أصحابه عشان يجوا ياخدوه بالأحصنة، وهيظهر روبرت هينزو اللي هيقسم عصاية رودولف راسندل نصين. رودولف راسندل later found out that there was a fight between Langram and Krafstein and the 7 men. Langram and Krafstein were both killed by the 7 men, and 3 of the 7 men were killed. رودولف راسندل بعد ما رجع اكتشف ان في خناقه حصلت ما بين 2 من رجال الدوك مايكل اللي هم لانجرام وكرافستين وال7 men اللي هم اصحاب رودولف راسندل. 3 من ال7 men ماتوا ولانجرام وكرافستين برضه ماتوا. رودولف راسندل and his men، رودولف راسندل والرجاله بتاعته went home، رجعوا with heavy hearts for their friends. هما كانوا زعلانين على اصحابهم اللي ماتوا او الثلاثه اللي ماتوا. تاني حاجه حسنا وهم مروحين they were worried about the health of the king، كانوا قلقانين بخصوص صحه الملك المسجون. وتالت حاجه they were angry because Robert had escaped، كانوا غضبانين طبعا ان هما سابوا واحد زي روبرت يهرب من ايديهم من غير ما يموت. رودولف راسندل received a visit from the chief of police. راسندل هنا استقبل رئيس الشرطة بتاع مدينة ستريلسو. This visit was about an Englishman called Rodolph Rasendel who disappeared near the town of Zenda. الزيارة دي كانت عن واحد اسمه رودولف راسندل اللي هو الملك، والراجل ده بيقولوا ان هو اختفى بالقرب من مدينة زندا. المهم عرفوا ازاي ان هو اختفى جنب زندا. They found his bags nearby the train station، لقيوا الشنط بتاعته بالقرب من محطة القطر. تاني نقطة عرفوا بيها ان هو اختفى بالقرب من مدينة زندا ان في واحد اسمه مستر فيذرلي، ده راسندل's friend، وده كان معانا في chapter 2 اللي هو كان معاه في محطة القطر. فيذرلي said that Rasendel traveled by the train with Antoinette de Maubert، ان راسندل سافر على القطر اللي كان فيه برضو أنطوانيت دو موبان. يبقى النقطتين اللي عرفوا منهم ان هو اختفى بالقرب من مدينة زندا ان هم لقوا الشنط بتاعته بالقرب من محطة القطر، وفي نفس الوقت عرفوا ان هو سافر على القطر مع أنطوانيت دو موبان. The chief of police asked Rasendel if he knew the lady، كان بيسأل راسندل لو يعرف الست دي اللي هي أنطوانيت دو موبان. فراسندل قال له yes I believe that she and her servants were guests of Duke Michael. رودولف راسندل قال له ايوه انا عارف ان الست دي والخدم بتوعها كانوا ضيوف لدوك مايكل. راسندل قال للchief of police go back to Strelso and return in 2 weeks، وخد بالك من كلمة 2 weeks، and then I'll tell you what I have found. هنا رودولف راسندل زي ما بتقولوا كده بيسوح الشيف اوف بوليس وبيقول له روح اسبوعين لستريلسو، لما ترجع هقول لك انا عملت ايه. طبعا رودولف راسندل عمل الحوار ده عشان he didn't want more questions، ما كانش عايز اسئله اكتر من كده من chief of police or his game would be discovered، او ان اللعبه بتاعته هيتم اكتشافها من رئيس الشرطه. In Zenda there wouldn't be any fight، في مدينه زندا مش هيكون فيه خناقات خالص في اليومين دول because the chief of police was there، لأن رئيس الشرطة كان هناك أو الشرطة بشكل عام كانت هناك في زندا. So Robert Henzo found it safe to ride his horse. روبرت هينزو شاف إن الدنيا أمان إن هو فعلا يلف فيها بالحصان بتاعه. But Rodolph Rasendel caught up with him. رودولف راسندل عرف إن هو يلحق روبرت هينزو who was surprised to see راسندل، اللي اتفاجئ من ان هو شاف رودولف راسندل. رودولف راسندل بيقول له ازاي يا اخويا، فهو رد عليه بيقول له تمام وهيبقى في ستريلسو قريب. فرودولف راسندل بيقول له كوليشن من اهم الكوليشنز اللي في الشابتر ده، بيقول له you're young، انت لسه صغير. Why are you doing this؟ انت ليه بتعمل كده؟ If you let your prisoner get free، لو انت اطلقت سراح السجين بتاعكو I'll help you، انا هساعدك and you don't have to work with Duke Michael again، ومش هتبقى مضطر ان انت تشتغل مع دوك مايكل ده تاني. هنا روبرت هينزو بيرد على رودولف راسندل وبيبين مخططاته وبيقول له you're right، انت بتتكلم صح. So attack the castle، اهجم على القلعة. And I'll tell you when، وانا هقول لك امتى تهجم بالظبط. But وخلي بالك بقى هي دي الشروط بتاعته ان هو فعلا يساعد رودولف راسندل. قال له فريدز and Seth must die، لازم فريدز وسيت يموتوا. And so the real king and Duke Michael، وبرضه الملك الحقيقي ودوك مايكل يموتوا. And that will leave 2 men alive، وده هيسيب 2 بس هما اللي على قيد الحياة. You and me، يعني رودولف راسندل وروبرت هينزو. قال له you will still as the king، انت هتفضل الملك and I will get a reward، وانا هاخد مكافأة. يبقى ايه هي كانت المخططات بتاعت روبرت هينزو؟ to kill all men، انه يقتل كل الرجالة except
himself ما عدا نفسه and رودولف فرازندل who would be the king. ورودولف فرازندل بس هو اللي هيبقى الملك. رودولف فرازندل بيقول له would you really work against دوك مايكل؟ هو انت فعلا هتبقى ضد دوك مايكل؟ قال له he's not a good man and makes me angry. هو راجل مش كويس ودايما بيعصبني. I nearly killed him myself last night. انا تقريبا اتخانقت معاه وكنت هموته امبارح. اخر كلمه قالها رودولف فرازندل قال له think carefully about my plan. فكر كويس في الخطه بتاعتي. And then he went away وبعد كده روبرت هينزو مشي. Next day رودولف فرازندل was thinking about the idea. تاني يوم كان رودولف فرازندل قاعد بيفكر في الخطة بتاعت روبرت هينزو. And a boy brought him a message. وفي ولد خبط عليهم وجاب لهم رسالة. مكتوب في الرسالة جوهان will take this for me. I warned you before. جوهان هياخد الجواب ده عشاني أنا حذرتك قبل كده. The Duke discovered that I helped you that night. والدوك اكتشف ان انا ساعدتك في الليلة دي and he's now keeping me as a prisoner in his mansion. وهو دلوقتي مخليني سجين عنده في القصر بتاعه because he can't trust me لانه مش قادر انه يثق فيا. Please if you can rescue me from this house of murderers. يعني يا ريت لو تقدر ان انت تنقذني من بيت المجرمين اللي انا قاعده فيه ده. وفي الاخر ماضيه انطوانيت دو موبان. يبقى الليتر ده جه من انطوانيت دو موبان. Here Rosendal didn't know what to do. Rosendal هنا ما كانش عارف يعمل ايه. He wasn't able to save the real king. ما كانش عارف ان هو ينقذ الملك الحقيقي. Nor to save أنطوانيت دو موبان. ولا كان عارف ينقذ أنطوانيت دو موبان. Also the people of Strelso didn't like the idea that he had been away from them so long. كمان شعب ستريلسو ما كانش حابب فكرة بعد الملك عنهم طول الفترة دي. To keep them happy, his messenger told them that the king and Flavia had arranged a date for their wedding. عشان خاطر يسعد الشعب فهو بعت ليهم الماسنجر بتاعه او الرسول بتاعه ان هو يقول لهم ان الملك والبرنسيس فلافيا حددوا ميعاد للزواج. والخبر ده فعلا فرح شعب ستريلسو. بكده يكون انتهى شرح الجزء الثاني من شابتر 7 قصة Prisoner of Zenda. لو عجبك الفيديو دوس لايك. لو حابب تفيد غيرك اعمل لنا شير للفيديو ومنشن اصحابك اللي في ثانوية عامة يشوفوا الفيديو ده. وما تنساش تعمل لنا سبسكرايب على الشانل بتاعتنا على اليوتيوب وعلى علامة الجرس عشان يوصلك كل جديد. واخيرا تابع صفحتنا على الفيسبوك باسم دراستك.